ماستر كاسيت تسجيلات جاد ابو حسين. يا عانا وطلوا الاحباب علم وسع الرحاب بفرحة شرف الغالي وطاب الملقى الملقاطة بفرحة شرف الغالي وطاب الملقى الملقاطة بفرحة شرف الغالي وطاب الملقى الملقاطة يا هلا وطلوا الاحباب على واسع الرحاب ابو علاء الغالي وطاب الملقى بكم طال ابو علاء الغالي وطاب الملقى الملقاطة يا ابو علاء الغالي وطاب الملك الملقاطة يا ابو علاء اللي جيت شرعنا لك صدر البيت بدار حمود انتخيت وشرعوا لك الابواب يا ابو علاء الغالي يا هلا طلوا الاحباب على واسع الارحاب عند العم ابو علاء وطاب الملقى بكم طاب عند العم ابو علاء اهل الهمة والوفاء وانتو للعل دواء دمتو يا عز الاحباب طل العريس جاي عدار احبابه وطل العريس لا في عدار احبابه طل العريس لا في عدار احبابه طل العريس لا في عدار احبابه هذا شرف بن كله مرحبا وابو علاء بن كله مرحبا طل العريس لا في عدار احبابه طل العريس لا في عدار احبابهم نادي الجواد والتبو نواحينا عام يلي التمو برحابه الابو هادي وبدي غني انشادي والابو يوسف بن كل مرحبا ابو ابو علاء بالفرحة ابشر فينا كل الاجواد اجو تدق بوابه طل العريس لافي عند رحبابه طل العريس لافي عند رحبابه قوم الفرح واقرا عنوان كتابه والغنيمين يلي اصطفوا برحابه طل العريس صلوا عنا بصلوا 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 وابو العلاء اهلا وسهلا بنقول وابو العلاء اهلا وسهلا بنقول طل العريس صلوا عنا بصلوا طل العريس صلوا عنا بصلوا يا ابو هادي اخ كبير بنجلو يا ابو هادي اخ كبير بنجلو طل العريس صلوا على النبي صلوا طل العريس صلوا على النبي صلوا وابو ادم الف مبروك نقول له وابو ادم الف مبروك نقول له طل العريس صلوا على النبي صلوا طل العريس صلوا على النبي صلوا انا احلى بدار البرحمي احلى النخوه واحلى الحكمه والعزايم الدسمه او حي الله ينزل الخلال عندك يا ابو سامير التم وكل الجماهير من كبير ومن صغير ونشام واحلى شبه هاي فرحه ابو علاء عاسمنا عالكرامه وبيتغنوا الشعراء عند النشام القدعان على ابو علاء الفرحه او لمت لوجوه السمحه او مرحب احبابي مرحى او لا على احلى العرس عريسنا الغالي شرف او وجهه بدر بين وصف يحل الذوق ويحل الشرف ويمهيلين الفنجان يا شرف عريس الزين يلي حول المحبين عالشمال وعاليمين ما شاء الله عن هالشجعان الحبيبي يا ابو صالح وبتضل الكرت الرابح والاعلى فوق المسارح واغني لك احلى قصه حيينا كل الاجواد احلى عالم بي البلاد الهم بطيب الانشاد الفارع عز الخلال على لجل عيون ابو هادي بدي اغني انشادي وبو مصطفى قلبي رادي ويا ابو امير انت العنوان قلبي يريد الحبايب لا حي الحاضر والغايب او يا فرسان النجايب او انتو من نعم الفرسان يا ابو يوسف يا حمودي بدي غني لك انشودي راعي الكرم وراعي الجودي انا وانت واسع الديوان اغني من
طيب العنشود يوم الفرح الضار حمود أهل الكرامة والجود لازرعها فل ريحة. انت بتعرف شو السندباد هذولا هم الأجواد من ختياري وأولاد كاسوهم على الأبدان. ولو قلت للسندباد العيون بغني إنشاد لما بعلى عالجياد وحصان طارب حصان. ابن أبلس وبرام الله راية حرية بتتعلى كله مستورد ومحلى أو بالبقلة شيوخ وشبان. والراية تنعليها أيو حبابي بكبر بيها وأحلى وردة تبهديها أو فل وياسمين وريحة. هذا يا أبو محمد يا تحسين عز الناس الغانمين بغني له بصوت الرانين بيحب صوت الرنان. أغني بصوت الحانون وانت علي بتمون للأقارب والضغون جيران تسان الجيران. عند الناس الغوالي ويا أبو ضياء على قبالي بدي غني لك موالي وحيي لكل الخلال. أيوة وضح طيب المواويل خلي جيلي خبر جيلنا شمع ظهور الخيل ودوم المذهب الدشمال. أبو محمد حبت عيني وبونا يفغالي علي الدم ما ببقى مية او عطول العمر اخوان. يعني هذا الاخوي او نخوي معها المروي فارس وبيعلى عصحوي او بتساند له عالخلال. عن شارف عريس وغالي فرحت له كل الاهالي او مثل البدر بلال وشبحته في بدر نيسان. على من وجهه بشع النور زهزه كل الحضور اهلا وسهلا بالجمهور الناشامة بهالميدان. شوف الاواعي الجداد اللي بتزيدوا امجاد هاي شغل السندباد صلي عنا بالعدنا. اول السندباد بغني ايو النار بيقلب جني كل السعادة متمني اول العجواد وللاعياد. معلمنا يا ابو هادي بعزيمي وبارادي يلي كلك ما بادي ومسيطر بكل زمان. اول همي منهم فيهم ربي بالخير يمسيهم او ناشا من بارك بيهم او بالافراح احلى اعيان. كبيرنا يا ابو العلاء الك طاب الانتماء غنيت اللي من الحداء طيب المغنى والبيان. على من شروخي ومعنا ظلك غني لي وتغنى والسعد اليوم بنتمنى او ناشا رف احلى الغرزة. على دار الاخرس حييهم احباب وما ناسيهم رب الكون يبارك فيهم او خلقوا بالواغى فرسان. انا حي وزيد التحيات للاكارم والسادات يلي جلوا هالساحات ونوروا كالشمعات. برحمي والضيف نوجب اواجب كثير نرتب بكل ضيوف وبنرحب يلي اجونا عالديوان. اي من هل بكل الضيوف وعنظر واطلع وشوف بالميات وبالألوف اللهم حي الأعيان. أنا غني بصوتك ظل وهتعطيني من طيب الكلمات الله يديم الصالحات يظلوا بالموطن عنوان. حي كل العائلات ناشامة بالنائبات الهم بالدير وقفات وضرعان تلاقي ضرعان. أنا حي دار الكلاني والجانجري إخواني والحاشيكا خلاني عطول العمر والزمان. يا مرحبا ويا ميت اهلين بالكرام الغنيمين حطوا اليسرى عاليمين وشدوها بهالاركان. غنيت لاجل الحبايب يلي بيلبوا الواجب يلي بتعلو مراتب اضعى حد نجوم الميزان. اي ناشامة على الرتبة او علهم كل المحبة او ما حبتهم بقلبي او حتى بدم الشريان. يا احمد يا فحماوي قلبي يحب الصوت الداوي والعتابة بالداوي اعطينا من القوف المالان. هلا ابو سام يا هلا بالاوادم يا مرحبا. الله يبارك ويهني ويهدي البال يا ابو علاء. شرفت ونورت عند حبايبك دار الحمود. ارحاب ابو سمير وابو سامر يا ميت اهلا وسهلا بكم.
عضار حمود كل الاهل لفوا الطيب بجدار القلب لفوق ومتى معنا بهالميدان لفوا بيحلى الشعر وبيحلى الطراب لا ابو قيس وبيحلى سعيد ويا ابو سعيد ويامو سعيد اوف الله يديمكم يا ابو سعيد ويا ابو قيس من اغلى الاحباب يا حي اوف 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 لآل حمود كل زائر وصلهم لآل حمود كل زائر وصلهم بماء الذهب أمضينا وصلهم وحبال الود ما نقطع وصلهم متى ما يندهون أصحاب. أهلا وسهلا بكم الجميع، شرفتونا ونورتونا يا أكابر ويا نشامة.